في التشكيله الاساسيه الفونس رقم 2 وجي 12 برقديش لاعب المغربي 5 بالفرنسيه، والفريق الذي تذوق طعم الحلاوه الانتصار والتتويج بلقب الكاس الفرنسيه، بينما لمسه باريزيه ومبابي يمشي هناك على الجبل يرفع الجول جول من البدايه. نعم من البدايه انطلاقه من مبابي، يمشي الغزال يرفعها وبالراس يا دي ماريا نعم يضع في المرمى. هنا مؤشر بين لمعادله رقم انتصارات نادي سوشو في المباريات الكاس. هذه انطلاقه مبابي يسدد ولك مع روبن سيليلات ولا مبابي في ثاني انطلاقه من جرب مبابي. هنا يمشي سوشو والجرأه حاضره الالماني. شوف هنا الجرأه الهجوميه لنادي سوشو، يتجرؤون على المرمى الباريزيه. هذه التسديده من بيرينغي وردة فعل بلمسه المانيه، لكن يغطي عليه كيفن تراب. ترجع مرة أخرى للسوشاليان يهاجمون، للسوشاليان يوددون في هذه اللحظات، وخبرة كورزاوا مع حضور كامبامبي. جول التعديل. نعم عقابه ياتي من مارتان. 1-1 هدف مارتان يشعل المباراة، هدف مارتان يزلزل مدرجات البونال. واحد لما كان مع الريال، لما كان مع الانتر القاب عديدة الفينومينو، بينما هنا فينومينو قادم بقوة ومبابي جول لم يكملها للمرمى. شوف الانطلاقه للغزال، يمشي كالغزال مبابي، يمر كالغزال مبابي. فين ايامك يا تييري اونري في زمانه. باريس سان جيرمان تاتي بشكل ممتاز بمسانده من لاعب وسط الميدان. هنا اللاعب لاس ديارا، انطلاقه من الخيل، السرعه من كورزاوا، يزيد في السرعه الخيل. جول فعل الماتادور اخيرا، يسجل اديسون كافاني. الثاني كان حاضر القناص، كان حاضر الماتادور اديسون كافاني بلمسه واحده يهزم الحارس سوشو. 2 مقابل 1. الخروج بالكره وانطلاقه في المرتد، المساحات عندك يا دراكسلير والهروب يا مبابي، والثالث يا مبابي، والثالث يا مبابي. لا بها دراكسلير ويمرر لمبابي، لكن يغطي عليه بشكل ممتاز حارس مرمى سوشو. بي اس جي هو الافضل على مستوى الفرص والاستحواذ، والثالث يضيع. تياغو سيلفا لم يكن محظوظ فيها، العارضه تحرم من هدف ثالث. شوف الاعاده الارتقاء على الطريق، خاصة بعد خروجه من نادي مارسي، ولكن واضح بأن لاس ديارا لازال يحافظ الباريزية لمعادلة الرقم سوشو على مستوى الانتصارات في مسار كأس فرنسا بهدوء. نعم في ظل غياب الضغط على حامل الكرة في هذه الأثناء. كرة في وسط الميدان تمشي مرة أخرى في الراتي، يعمل مراوغة أولى الثانية، يلعب مع دراكسلير، انطلاقة من الخال، هو الثالث هو جول. يعود أنخيل والنهاية كانت بهذه الصورة. نعم كرة في شباك التيسيكي، 3 مقابل 1. يقطع شوط مهم جدا الباريس سان جيرمان. موجود كيمبيمبي، صعب المرور مع اسماء عندها خبرة كبيرة وعندها ثقة كبيرة في تدبير كل اجمل منافس. انطلاقة مع كيان خيل، يمشي اديسون كافاني، يطلب مبابي التقدم اكثر، اديسون يعمل مراوغة، فرصة جول. هذه المرة نسلم من اليمين. شوف هنا كافاني يطلب التقدم، يعمل مراوغة ممتازة. كافاني صانع اللعب وانخيل دي ماريا نعم يكمل الى المرمى. هنا الرباعية الباريزية في ستار بونال بمونبليار. سيت ارجنتينية مع باستوري ودي ماريا، مرفوع الكرة وفرصة يا باستور. يا سلام، الفريق المرجعي على مستوى الكرة الفرنسية. لماذا قلت المرجعي؟ بينما هناك كرة ومشروع الخامس، هي فرصة لا زالت قائمة للالتماس بالعودة لاستاد دورينس. ما دام الحديث عن فريق سوشو في دوري هذا الشكل، فالخامس قادم يا مبابي. هاو مبابي يدار من جديد، يدخل لمنطقة الجزاء. 10 دقائق المتبقية على نهاية المباراة، حسم الأمر والبي اس جي
الذي سيكون حل نهائي. هذه الإعادة مرة أخرى للتسديدة الماضية. هنا لمسها كيفين، نعم لمسها اثنين. الدخول من داني باستوري، يستعد للتسديد باستوري، والخامس كان في المتناول. فرصة للبديل باستوري، شوف الاختراق هنا وسط 3 لاعبين. نادي الكاس تدخل ضمن اهتمامات نادي باريس سان جيرمان، يريد ان يبقى في الرياضة ولا يترك الفرصة للغريم مارسيليا من اجل التساوي في عدد الالقاب. والصافرة في هذه اللحظات تعلن عن خطأ، نعم ركلة حرة، إصابة هنا، والجماهير سوشو. شوف الصورة الماضية، هنا التدخل، ولكن قبل كان في مسك على لاعب نادي سوشو، والورقة الحمراء التي لم تأتينا في الصورة المباشرة. هنا التأكيد بطرد اللاعب كيفين تراب هنا في هذه اللحظات. الطرد نعم لحسن حظ باريس سان جيرمان، الطرد جاء في الوقت البدل الضايع. إذا دقيقة واحدة كوقت بدل ضايع. كيفين تراب يخرج في هذه الأثناء، والمدرب أوناي إمري استنفذ التغييرات. نعم أوناي إمري استنفذ التغييرات، فمن سيكون الحارس؟ وكيفين تراب يخرج بالورقة الحمراء. كيفين تراب إذا يخرج مستال، واحتج كثيرا على حكم المباراة. هل يمكن أن أقول بأن الورقة الحمراء قاسية؟ عموما السلطة التقديرية تبقى لحكم المباراة جيروم بريسار، ولكن شوف للإعادة أنه الخطأ الأول كان من مهاجم نادي سوشو في حق مدافع نادي باريس سان جيرمان قبل أن يتدخل بالفعل كيفين تراب. إذا من سيكون شجاعا هو داني ألفيس. هذه صورة لا تتكرر دائما، قلتها بأن أوناي إمري استنفذ جميع التغييرات، ومن سيتقمص دور الحارس هو داني ألفيس. هذه صورة المباراة، هذه لقطة اليوم. داني ألفيس خبرة السنين وتجارب الماضي وهدوءه وأكيد رزانته وشجاعته تجعله الآن يتقمص دور الحارس لنادي باريس سان جيرمان. المرمى الآن عندك يا داني ألفيس في صورة لا تتكرر، وفي حدث استثنائي الليلة في مسابقة كأس فرنسا. يا أوناي إمري، لحسن حظ الباريسيين أن طرد كيفين تراب جاء في اللحظات الأخيرة. وداني ألفيس هل يكمل نعم هذا الحدث بتصدي لكرة من سوشو؟ سنتابع هذه اللقطة بالتأكيد. إذا سنتابع هذه التسديدة، والجدار يتصدى، نعم هل يلمسها داني ألفيس؟ والصافرة نعم تأتي من حكم المباراة جيروم بريسار لتضع نقطة نهاية المباراة بعبور سهل لنادي باريس سان جيرمان. 4 أهداف